انت فاكر انك بتدلع نفسك بالشوكولاته؟ طب انت عارف ان بار الشوكولاته اللي احنا بنشتريه غالبا بيبقى فيه بقايا حشرات؟ حشرات ازاي يا منجوب؟ خليك معايا للاخر عشان الدقيقه اللي جايه ممكن تغير نظرتك للشوكولاته للابد. من 3000 سنه الشوكولاته ما كانتش حلوه خالص، كانت بتتقدم كمشروب مر حضارات المايا والازتك، وكانوا بيحطوا فيها فلفل احمر. فلفل يا منجوب؟ اللي هو القرن المشطشط ده، كانت رمز للقوه والفلوس، لدرجه ان هم كانوا بيستخدموا حبوب الكاكاو كعمله. يعني حرفيا كنت ممكن تدخل تشتري ربع رومي وربع بسطرمه تدفع كام حبه كاكاو. هوب كريستوفر كولومبوس ظهر في الحدود لما اكتشف امريكا، خد الكاكاو معاه وهو راجع على اوروبا. بس في اوروبا غيروا شويه في الخلط، ضافوا عليها شويه سكر، وبقت مشروب للطبقه الهاي كلاس في وقتها. يعني لازم تبقى نجيب او ياسين عشان تقدر تاكلها. ومع الوقت نزلت الشوكولاته من الاصول للبيوت العاديه. بس في القرن ال19 اتقلبت الموازين. جه واحد اسمه جوزيف فريه اخترع اول شوكولاته صلبه. جه بعد واحد اسمه دانيال بيتر ضاف عليها شويه لبن وبقت شوكولاته بالحليب. ومن هنا بدات صناعه بالمليارات. طب وايه موضوع الحشرات ده يا منجوب؟ انا لسه ما قلتلكش. FDA او هيئه الغذاء الامريكيه بتسمح بشكل رسمي بوجود 8 اجزاء من بقايا الحشرات في كل بار شوكولاته. قال لك ان في مزارع الكاكاو حوالين العالم الحشرات بتعيش جوه الكاكاو، فيبقى صعب جدا ان انت ترمي طن كاكاو عشان دي الخنفسه. فقال لك تضاف للمذاق الطبيعي. بس في سؤال مهم، لو الشوكولاته مجرد سناك عادي، ليه بعض علماء النفس بيصنفوها كادمان؟ وليه في علماء تانيين بيقارنوا تاثيرها بتاثير المخدرات؟ لا ده انت تشوف الحلقه كامله بقى على قناه منجوج ميديا. كل المطلوب منك تدخل على يوتيوب تكتب منجوج ميديا زي ما هي ظاهره على الشاشه، واستمتع بحكايات اول مره تسمعها.